سلام. سأتبعك في ضيق، في حزن، في ألام. خميس العهد، ويعرف بالخميس المقدس أو خميس الأسرار، وده كان اليوم اللي قبل عيد الفصح، وفيه ذكرى العشاء الأخير للسيد المسيح مع التلاميذ. وده نفس اليوم اللي غسل فيه المسيح أرجل تلاميذه ووصاهم إنهم يحبوا بعض زي ما هو حبهم. خلينا نقف شوية عند كلمة فصح. الفصح كلمة عبرية معناها العبور، وهي بحسب سفر الخروج الليلة اللي تحرر فيها بني إسرائيل من عبودية فرعون، بعد ما عبر ملاك الله على البيوت اللي ما كانش عليها دم الحمل وقتل الأبكار اللي فيها، وساب البيوت اللي كان عليها العلامة. في بداية اليوم يسوع طلب من بطرس ويوحنا إنهم يروحوا أورشليم ويجهزوا علاية مريمورس الرسول علشان ياكلوا الفصح. وبعد العشاء اتجه المسيح مع تلاميذه لجبل الزيتون عند بستان جثيماني، ويقال إنه كان ملك القديس مرقس. وهناك المسيح أخد معاه بطرس ويعقوب ويوحنا بس، انفرد بنفسه وبدأ يحزن ويصلي. ولما خلص صلاته رجع للتلاميذ ولقاهم نايمين. في الوقت ده كان يهوذا وصل للبستان مع حرس الهيكل وجند الرومان وعدد من الشيوخ، كانت العلامة المتفق عليها إنه هيقبل الشخص المطلوب اعتقاله. ولما قبله والحرس قبضوا عليه، حاول بطرس دافع عنه، فطلع سيفه وقطع ودن عبد رئيس الكهنة ملخص، بس يسوع انتهر بطرس وشفى العبد. وبعد كده أخدوا يسوع لحنان حمى قيافة رئيس الكهنة، وبعدها أخدوه لدار قيافة نفسه وبدأوا يستجوبوه هل هو فعلا المسيح، أما هو ما كانش بيجاوب عليهم. في نفس الوقت ده بطرس كان واقف بره بيتفرج من بعيد، فبدأوا يقولوا له أنت كنت من تلاميذه. فأنكر بطرس 3 مرات، ولما صاح الديك افتكر إن يسوع قال له إنك هتنكرني، فبكى بكاء مرة.